سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم سور ما شين يوتيوب لي ديليس دو سارة 75. اليوم درت لكم اون غوسيت دي تارت او فرومبواز، ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تسيوها، وما تنساوش تخلوا لي رايكم في لي كومونتير. نبداو بسم الله. pour les fonds de tarte درت une pâte sucrée et pour les ingrédients كالعاده نحطهم لكم تحت لا فيديو. ناخد ان بول دو بيتران وندير فيه 120 غرام تاع زبده طريه ا تمبيراتور امبيونت وندربها بلا فاي حتى تولي لي كوم اون كريم. نزيد لها 80 غرام دو سكر غلاس دو بريفيرونس غير بلوح. نزيد عليهم 30 غرام دو بودر داموند لوز مرحي ونكمل نخلط لو تو بلو بيتران. نزيد عليهم حبه بيض كامله ونكمل نخلط حتى يولي لو ميلونج تاعي هوموجين. هنا نحبس لو بيتران ونغربل عليهم 200 غرام دو فارين ونزيد تاني مغرفه كبيره تاع لافاني. Avec une spatule ou bien une cuillère نبدا نخلط لو ميلونج تاعي كيما راكو تشوفوا sur la vidéo. نخلط بالعقل et j'essaye de lisser le mélange. فوالا كيفاش ولالي لو ميلونج. هنا نحبس ونكمل نطم لاباط بيديا بلا ما نعجنها. كيما راكو تشوفوا لاباط تاعي جاتني ليس وطريه. ناخد ان بابي فيلم ندير فيه لاباط تاعي نغلفها بيان ونحطها في الفريغو تريح 2 heures. لو طون اللي تريح لاباط جو بروفيت باش نوجد لا كريم تاعي. بور لا كريم درت اون كريم موسلين اللي هي اون كريم باتيسير نزيدو لها على لا فان لي مورسو تاع الزبده ا تمبيراتور امبيونت. دون اون كاسرول ندير 250 ملل تاع الحليب ونقص اون كويير كبيره تاع السكر من لا كونتيتي اللي حنعطيها لكم بور لا كريم. نخلطهم بيان ونحطهم فوق نار هاديه يسخنوا. Entre temps ندير لو سكر اللي قعد لي دون ان بول ونزيد عليه 3 جون دوف نخلطهم بيان. كي يبيض لي لو ميلونج نزيد عليه 25 غرام دو مايزينا ونكمل نخلط ونزيد تاني لوكستري دو فاني ولا لو سكر فايني سا ديبون واش عندكم نتوما. نخلطهم بيان. Entre temps يكون الحليب تاعي راه سخن لي ندير اون بتيت كونتيتي ونكمل نخلط. نزيدو اون اوتر بتيت كونتيتي نخلطهم كيما راكم تشوفوا سور لا فيديو. ابري جو فيرس لو تو في لا كاسرول ونحطهم فوق النار ونكمل نخلط بلو فوي تاعي حتى نشوف لو ميلونج تاعي بدا يتقال، لا تيكستور تاعو بدات تتقال ويخرجوا لي دي بول كي يغلي لي. فوالا لا تيكستور اللي لازم نتحصلوا عليها كيما راكم تشوفوا. ناخد ان مول و اون اسيت نسبق فيه لو فيلم اليمونتير ونحط فيه لا كريم تاعي ونعاود نغلف بيان لا كريم تاعي بلو فيلم اليمونتير ونحطها تريح في لو فريغو بوندون 1 اور هكاك حتى تبرد لي. ناخد لاباط اللي كنت خليتها تريح في الفريغو بوندون 2 اور. تقدروا تخلوها واحد 1 اور 1 اور دمي مي دو بريفيرونس 2 اور باش تجيكم سهله في الخدمه. بور لي مول كيما راكم تشوفوا استعملت هاد لي سير، استعملت هاد لو مول. نتوما ديروا واش عندكم في الدار. ناخد ان بابي فين ونحط فيه لاباط ونعاود نغطيه بلو بابي فين ونحلها بالعقل حتى تولي عندي اون ايبيسور تاع 2 ملم كيما راكم تشوفوا. فوالا ليبيسور اللي تحصلت عليها. دوك ناخد لو مول تاعي ونقطع لاباط على حساب لا طاي تاع لو مول تاعي، مي بيان سور زيدوا زياده باش تجيكم الخدمه سهله. ناخد لاباط نحطها في لو مول ونسقمها بيان في لي بور كيما راكم تشوفوا سور لا فيديو. نسقموها بالعقل. فوالا كيفاش نديرو. فوالا نديروها كاع في لي بور في لي كوان كاع نسقموها بيان. يا لا فان نحيو الزايد تاع لاباط.
كي تكملوا خذوا اون فورشيت وتقبوا كاع لاباط تاعكم في كاع لي كوتي، في لي بور، في لي كوان، في لو فون، بارتو، وحطوها طيب في لو فور بعد ما تكونوا سخنتوه à 180 دوغري. خلوها طيب واحد اون فانتان دو مينوت. فوالا لي فون دو تارت تاعي راهم طابولي كيما راكو تشوفوا، جاتني اون بيل دورور اي سورتو لا بات تاعي جاتني كروستيونت وبنينه. بور افوار هاد لو ريزولتا نعطيكم اون استوس اللي هي 10 مينوت قبل ما يطيبوا لكم لي فون دو تارت تاعكم تخرجوهم افيك ان بانسو يا ان بلون دوف، ادهنوهم كامل في كاع لي كوتي وعاودوا رجعوهم يكملوا طيابهم، وكي يتحمروا خرجوهم من الفور. ناخذ لا كريم باتيسير اللي خليتها تبرد نديرها دون ان بول تاع لو بيتران وندربها بلو فوي حتى تولي ليس. دان اوتر كوتي نحكم 25 غرام تاع زبده تكون طريه ونخدمها بلا سباتول حتى تولي لي كوم اون بوماد. نبدا نزيد الزبده بشويه لا كريم باتيسير تاعي ونخلي لو بيتران توجور اون مارش. كي نكمل لا كونتيتي تاع الزبده اللي عندي نحبس لو بيتران ونوري لكم لا تيكستور اللي تحصلت عليها. فوالا لا كريم موسلين تاعي كيفاش جاتني، كيما راكو تشوفوا جاتني ليس وخفيفه. دوك نروح لا ديكو نخليكم تشوفوا كيفاش درتها. بور لا ديكو كل وحده دير على حساب لو غو تاعها. اي ميم بور لو فروي انا درت لا فرامبواز، مي نتوما ديروا نيمبورط كال فروي اللي يكون عندكم. تقدروا ديروا لا فريز، تقدروا ديروا ان ميلونج دو فروي كيما حبيتوا، هذا يقعد اختياري. نخليكم مع لا ديكو ونولي لكم ابري. راني كملت لا ديكوراسيون. فوالا لي تارت او فرامبواز كيفاش جاوني. ان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت تاع اليوم، اي سورتو ان شاء الله تكون جاتكم سهله ومفهومه. الا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي جيم، وإلا سيتوها اوسي ولا عندكم دي كيستيون ما تنساوش تكتبوا لي في لي كومونتير. بور لي جون اللي مازال ما ابوناوش نقول لهم مرحبا بكم سور ما شين يوتيوب، وما تنساوش اوسي تكليكيو سور لا بيتيت كلوشيت تحت لا فيديو، هكا يلحقوا لكم لي نوفوتي دي ديليس دو سارة 75. خليكم في امان الله ونقول لكم نتلاقاو في une nouvelle recette ان شاء الله. سلام.